السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ مع فيديو جديد ان شاء الله. جبت لكم واحد الطاوه ديال السرديل بواحد الطريقة زينه، تتجي تبارك الله، تتجي مبرعه. وخليكم معنا وتشوفوا الطريقة ديالها. تنحتاجوا واحد 2 كيلو د السرديل، ها هي تنقيوها، ما تنخليوهاش بمصارنها ولا سوسول، تنقيوها بحال الشركات. وتنحتاجوا الفلفله حارة وتنحتاجوا الكمون والملحه والثومه. ونشرعوا دابا في العمليه، والطريقة راه تتجي بنينه وما تنحتاجوا لا زيت لا ما لا والو. كما تنقولوا الزيت وتقليه وتيجي مجمر وتيجي طلق هذاك ليدام ديالو، تيكون بنين. وخليكم معنا وتشوفوا الطريقه. يلا خليكم معنا تشوفوا الطريقه. بسم الله، نتوكلوا على الله. يا دابا نشرعوا في العمليه، خليكم معنا تشوفوا. الحوت ها هو، تنستفوه هكا في الطاوه في الشريكات، تنستفوه. بسم الله. وبالنسبة لهاد الطريقة راه تتجي طريقه تبارك الله، تتجي بنينه وزينه. بسم الله. تبارك الله المغرب غني بالسرديل وغني بالحوت، جوج بحوره تبارك الله. الحوت بعدا راه جديد، ها هو دمو على غدو اللي قال هذاك. ونحاولوا نستفوه مزيان، تنديروه ما تنديروش وحده فوق وحده، تنجيبوه بحال هكا. وبالنسبة ل تيطلق، هو راه تيطلق هذاك اوميغا 3 ديالو، الزيت ديالو تيطلقها وتطيب فيها. تنرافقوه مع واحد الشليضه نجالو الفلفله، حتى هي راه غادي تشوفوها معنا كي تنقادوها. وهادشي تبارك الله راه تيطلع ساهل واقتصادي وزوين، تنستافدو من المنافع ديال السرديل تبارك الله. وبالنسبة للسرديل عنده عده طرق تبارك الله، عنده عده طرق، تنقاد به بسطيله وتنقاد به. وبالنسبة للبسطيله راه عندي في القناة اللي بيشوف بسطيله السرديل كي تتكاد، راه تتجي زينة تبارك الله، حتى هي تتجي شهية. نحاولوا هادشي اللي بقى لنا نديرو ليه الغليصه حتى هو، كلشي يستافد. شوف تبارك الله كي دايرين هاد السرديلات صغيورين وزوينين، سرديل زين بنين. الملحة والكمون تندردروها عليه هكا. بسم الله. اولا ما نكثروش الملحة بالنسبة للناس اللي ما تياكلوش الملحة، يعني كما تنعرفوا الحوت راه تيكون مالح. غير شوية الكمون، نتوما هادي الكمون كثروا عليه شوية، ونديروها في الثومه، ها هي كنديروها حتى تجي تعطي واحد الماء، كنديروها بجلوفه باش ما تحرقش. وكنجيبو الفلفله ها هي كنديروها حتى هي هكا، كنزوقو بها. صافي دابا راه هادشي ساهل تبارك الله. نديرو الفران، الفران غادي نديرو الفران، نسخنوه الفران وغادي نخشوها فيه وتشوفوا معنا الطريقة الاخرى. كنديرو ليه العافية تكون مهيله واحد نص ساعة، نص ساعة ويكون واجد. بسم الله. نديروه في الفوق، تنحاولوا نديرو معاه هو ما فيه دابا لا ما لا الزيت، خاصو يخرج الزيت ديالو. تنمهلوه عليه البوطه، الا جهدنا عليه البوطه راه غادي يتحرق، تنمهلوه عليه باش يطلق هذاك الزيت ديالو، باش يسخن ويطلق هذاك الزيت ديالو ويطيب. هادي معلومة، هادي معلومة هادي انه لا جهدتي عليه البوطه راه غادي يتحرق، ما تجهدش عليه البوطه، خليه هذاك الزيت ديالو بشوية يبدا تيطلق، تخرج بشوية بشوية واحد نص ساعة و نص ساعة ويكون واجد. يلا خليكم معنا تشوفوا الشكل النهائي ديالو. بالنسبة للطاوه تنقدو مع واحد الشليضه، تنشدو الدنجال، واحد جوج دنجالات هما تنشويوهم وجوج فلفلات. هادي هي الشليضه اللي بتمشي مع هاد الطاوه. ملي تشوى ان شاء الله غادي نشوفو الشكل اللي بينا، الطريقة اللي بينا نقادو بها هاد الشليضه. يلا خليكم معنا. بالنسبة لهداك الدنجال اللي شوينا، تنقشروه، تنحيدو ليه الجلفه، تنخليوه غير البابا بحال هكا، نحيدو ليه الراس ديالو. بالنسبة لهاد الطريقة اللي تنشوي تجي تبارك الله بحال مشوية فوق العواد، تجي بريحه بحال ريحه الدخان ديال العواد، وتنقردوها بحال هكا وتنبقاو حتى نكملوا الدنجال اللي باقي عندنا، نكملوا من نفس الطريقة. وخليكم تشوفوا معنا التتبيله اللي غادي نديروا ليها ان شاء الله. بالنسبة la sauce اللي بينا نقادو ديال هاد الشليضه ديال الدنجال والفلفل المشويين، تنحكو واحد 3 طماطيشات تنحكوهم، وتنحكو الثومه، هذه الثومه، وتنحتاجو في التوابل واحد شوية ديال الخرقوم، واحد شوية ديال الخرقوم ها هو، بسم الله. تنحتاجو بابريكا تحميره، وتنحتاجو الكمون، تنحتاجو الزيت بلديه، ها هي ديال السويله هادي، مرحبا، واحد شوية. تنخليو هاد العناصر تشحر من بعضياتها، غادي نلوحو عليهم، نديرو عليهم يتشحر مزيان، ونخويو عليهم هذاك الدنجال اللي شوينا والفلفله. ها هي دابا هذيك لاصوص ديالنا منين تشحرات مزيان وطاحت، نقصو عليها البوطه، تنجيبو هذاك الفلفله ديالنا اللي شوينا والدنجال قردناهم هما، بسم الله. وبالنسبة راه درت الملحة ما درتهاش قبيلة مع القوة، ما درتها. بالنسبة تديروها مع la sauce باش تطلق الماء ديالها حتى هي. كنحاولوا هادشي ندوروها هكا باش تنسجم لنا هذيك la sauce مع الدنجال والفلفله. ما تنديروش الماء، تنخليو هذاك الشيء ناشف. شو تبارك الله هذاك الشيء تيشهي. صافي، ودابا نسدو عليه ونخليو هذاك الشيء تيتشحر مزيان ونشوفوا الشكل النهائي ديالو. مرحبا. عندها الحوت ديالنا ها هو، شتي تيطلق الماء، ها هو طلق الزيت ديالو، ها هو واحد الريحة تبارك الله طالعه. شتي ملي تنقص عليه البوطه، تيخرج هذاك الزيت ديالو هذاك الماء باش ما يتحرقش، كون جيتي تيتشوط. ترى باقي لي واحد ثلث ساعة يكون واجد. مرحبا. دابا نشوفوا الطاوه ديالنا، ها هي تبارك الله واحد الريحة طالعه تبارك الله، هذاك الشيء نعم سيدي تيشهي. بسم الله. ها هي الشي كي تتجمر. انا نعم سيدي، انا نعم سيدي، انا نعم سيدي. انا يا دابا نستفوه. بسم الله. انا هذاك الشيء ما تيلصق ما والو، تبارك الله. شوف تيجي ها سرطان بلاندغان، تبارك الله. هذا الشكل النهائي. قرب شوي. هنا بسم الله. صراحة.